يلا ابو عمران يلا. يلا ما شاء الله ما شاء الله. نزل الرزق نزله. صورنا الهم. يلا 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 ابو ايات. يلا حاج فياض يلا يلا. يلا يا رب ما شاء الله. حط الرزق حطه. هات هات هات. هذا ما وعدنا الله به. حمل حمل البيعية بيعية السهرة. صور ذولاك، صور ابو داوود. ولا ليلة ابراهيم. يلا اخوتي يلا اقضوا المشروع كله. هلا جاسم عم ابو داوود. يلا اخوتي اليوم المشروع هذا باشر ذاك. على الغربيات. قرب قرب كلهم صور داحق. اتش اتش اتش. هذا موقع الدواعش. هذا ما وعدنا الله به. هذا رزق الله. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك. اللهم زد وبارك. الله اكبر. سهرة. هذا ما وعدنا الله به بعد رحيل داعش. يلا الله يكفانا على الفيديو. ما شاء الله ما شاء الله. هات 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 يا احمد هات. كبر. يلا اخوي يلا. الله حي ابو ايات. روح ابو عمران روح. يلا روح. روح لا ترجع روح. هات. روح. جمالون جمالون جمالون. جمالون ما شاء الله. اهلين حاج فياض. هلا بيك، هلا هلا هلا. هذا المشروع من عند الله، هاي بركاتك يا رب، هذا رزقك يا رب. ما شاء الله. من ذاك؟ هيا وحش وحش. ها لسه السيارات مليانه كليان. كيف؟